أشكرك على كل حال ومن أجل كل حال. أنتوا عارفين الحتة دي أنا سمعت فيها عظة بتقول لك أكتر حاجة تغيظ الشيطان إنك أنت تشكر في الألم. أصلك هو في الألم يقول لك لو كان بيحبك ما كانش إداك، لكن كونك إنك أنت في عز الألم تقول له أشكرك يا رب بيتفرز منها بصراحة. ربنا يدينا إن إحنا نعرف نشكر وسط الإيه؟ وسط الألم.